السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. عدنا إليكم من جديد فيديو من عند الحمام. معلش يا جماعة على التأخير، قعدت فترة طويلة ما نزلش فيديوهات، والله كنت مريضة جدا الحمد لله، لكن عدت إليكم بقوة وهقدم لكم فيديوهات إن شاء الله كل يوم. ربنا يقدرنا ويعيننا إن شاء الله على التصوير. أنا دلوقتي طلعت عند الحمام قرب المغرب كده علشان أعشيهم. حبيت اوريكم الحمام واحجام الحمام. بسم الله ما شاء الله، كل يوم عن يوم بيكبر عندنا والانتاج بيزيد بسم الله ما شاء الله. والحمام اللي انا وريته لكم في الفيديو السابق، في اخر الفيديو السابق او اللي قبله تقريبا، الحمد لله بعته. طبعا لما يكون عندكم حمام زيادة في المكان زغاليل او كده، بيعوه علشان تصرفوا على الحمام وتجيبوا الكلفة، علشان ما تصرفوش من جيبكم مدى الحياة على الحمام. النهارده جايه لكم بحاجه جميله جدا جدا، هتزود عندكم الانتاج وهتفرحكم جدا جدا، وهي سعرها رخيص. شايفين احجام الزغاليل بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك. زي ما انتم شايفين كده، كل يوم بعمل متابعه يوميه، بطلع ابص عليهم وبحطش اكل وميه وخلاص. والنهارده جايه لكم بحاجه رخيصه جدا جدا بتتباع في الصيدليه، هتقدموها للحمام. الحاجة دي بتزود الانتاج يا جماعة، وبتساعد على ان الحمام اللي بيروق البيض ان هو ما يروقش، بتعالجه بمعنى اصح. وسعرها زهيد جدا جدا. لو انتوا ما بتعرفوش تشتروا تحديق مثلا، او العيادات البيطرية بعيدة عنكم، او غالي عليكم شوية، ممكن تجيبوا الشريط اللي انا هوريكم دلوقتي ان شاء الله. سعره رخيص ومش غالي، يعني هتلاقوه في الصيدلية. وزي ما انتم شايفين كده، لما بتشوفوا الانتاج عندكم وبتشوفوا فرحة الانتاج بسم الله ما شاء الله، بتفرحوا وبتستمروا في التربية، لان الخير والانتاج ده يا جماعة بيفرحنا وبيشجعنا ان احنا نربي، ويشجعنا ان احنا نزود في انتاجنا. زي ما انتم شايفين كده الاحجام بسم الله ما شاء الله. دي زغاليل اي ما تكبر اهي ما شاء الله، الاحجام زي بعضيها اللهم بارك. زي ما انتم شايفين كده، شايفين الجمال يا جماعة اللهم بارك. اي حد بيعاني من البيضة الرايقة مع الحمام، اي حد بيعاني من قلة الانتاج، حمام معوق عنده بقاله فترة مش بيبيض، نتاية عندكم مثلا عندها كساح بسبب دي ما شاء الله، واحدة مخرجة اهي لسه شايفاها، هي في العالي فوق، فانا سلطت الموبايل طلعت الايدي في اللي فوق كده شوية وصورتها، لقيت واحدة خرجت. ان شاء الله في الفيديو الجاي هنشوف الاتنين خرجوا باذن الله. انا بوريكم بتابع معاكم، بشارككم في روتيني مع الحمام علشان تستفادوا، علشان تشوفوا المناظر الجميله اللي بشوفها وبستمتع بيها دي. هو ده يا جماعه الشريط ده اسمه كالسيمات الصوديوم، بيتباع في الصيدليه، رخيص جدا جدا. اي حاجه كالسيوم في الصيدليه ممكن تجيبوها، لو مش في بلدكم الشريط ده متوفر. معلش انا ما قلبتش الشريط، بس هو اسمه كالسيمات الصوديوم، بيتباع في الصيدلية. هنحط على كل مسقة حمام هنحط واحدة بس، هي تركيزها تقريبا 500 ملي جرام. هنكسر واحدة نفتحها كبسولة، هتلاقي زي البودرة كده. هنحط في كل لتر واحدة، يعني في المسقة بتشيل لتر، لو المسقة كبيرة حط واحدة بس، لو المسقة صغيرة رشوا نص الكبسولة، رشوا نص الكبسولة في المسقة، وقلبوها كويس بايديكوا كده او باي حاجه معاكوا، وقدموها للحمام. وزي ما انتم شايفين كده انا حطيت لهم الميه بيشربوا بسم الله ما شاء الله، مفيش اي مشكله ولا في اي حاجه. دي بتساعد على زياده الانتاج وبتعالج الكساح عند الحمام والكساح عند الزغاليل. في زغاليل بيجيلها كساح بسبب نقص الكالسيوم، وبسبب ان الاهالي ضعيفه ما عندهمش كالسيوم. هتقدموا منها للحمام يا جماعه وهتدعوا لي ان شاء الله. هتقدموا لمده 3 ايام اهي، ده شكل الشريط. هتقدموها 3 ايام ورا بعض كل اسبوع لمدة اسبوعين، وبعد كده هتقدموها مرتين بس في الاسبوع، اتنين وخميس، حد واربع، سبت وتلات، زي ما تحبوا. تمام، يعني هما 3 ايام ورا بعض. هتستغنوا مثلا عن شريطين 3 عندكم، لو عندكم موجود في البيت طلعوه حطوا منه، لو مش عندكم هتشتروا من الصيدلية، هو رخيص جدا مفهوش اي حاجة وتركيزه كويس. زي ما بقول لكم هتحطوا كبسولة على اللتر المية، لو المية قليلة حطوا النص، حطوا نص كبسولة.
هتلاقي الحمام عندكم بقى اللي مثلا الحمام بيبيض بيضة واحدة هتلاقيه بيض بيضتين وتلاتة، بسم الله ما شاء الله، لانه بيساعد الانتاج. انتوا عارفين الكالسيوم هو اساس الحمام، لان طبعا انتاج الحمام معتمد على الكالسيوم ومعتمد على البيض. لو مش هياخد كالسيوم كويس ويتعرض للشمس وياخد فيتامين د، وضروري جدا الشمس يا جماعة، لازم الشمس تدخل المكان. ومعلش على الاضاءة شوية لان المغرب قرب يأذن وانا بعشيهم، فانا بصور لكم يومياتي مع الحمام وروتين مع الحمام عشان تستفادوا وتعرفوا انا بحط ايه وبستعمل ايه مع الحمام. لو الحمام عندكم زي ما بقول لكم كده بيعاني من البيضة الواحدة، هتلاقوا الحمام بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، يعني انتاج عالي. ولحم العش في العش كمان بفضل الكالسيوم. وفي حاجة كمان هقول لكم عليها ان شاء الله في فيديو قادم، هعملها لكم، بتساعد على الانتاج، قوية جدا، موجودة برضو عندنا في البيت ومش هتلاقي اي حد بيقدمها، يعني حاجة حصرية عندي ان شاء الله، هتعجبكم جدا جدا، لان احنا ما بنحبش نكلف نفسنا ونحب نشتري. لو عندكم الشرايط دي موجودة في البيت، في ناس بتاخدها وبترميها في البيت كده، واكيد في ناس كتير عندها الشرايط دي. لو مش عندكم هتشتروها، تمام. الناس اللي ما بتعرفش الاعشاب او ما بتعرفش الحاجات دي، او مش يعني مش بتحب تشتري كتير، هي موجودة في الصيدلية. يعني الناس اللي مش عايزة تلف، يعني هتروحوا الصيدلية تقول له انا عايز كالسيمات الصوديوم تركيز 500 ملي، وهتبتدوا ان انتوا تحطوا منها للحمام، وهتدعوا لي ان شاء الله، لان الحمام عندكم هيبقى الانتاج غزير جدا، وحجم الزغاليل هيبقى حلو لانها قوية. كل عظام الزغاليل ما كانت قوية وكويسة تعرف تقف على حيلها وتعرف تقوم عشان تاكل من الاهالي. لكن الزغلول لو حاطط كده وقاعد في مكانه مش هيعرف ياكل طبعا. هتلاقي زغلول بيقوم وياكل والتاني قاعد في مكانه. والاهالي الاهالي دايما بتاكل الزغلول النشيط، فاهمين يا جماعه؟ هي بتقعد تنقر له في دماغه كده عشان يقوم طبعا، بس لو الزغلول قاعد في مكانه كده مش هياكل ولا هيتغذى كويس. الزغلول لما يقوم ويشب كده علشان ياكل، الزغلول الاهالي بتاكله كويس وبتكلفه كويس، بسم الله ما شاء الله، بيبقى حجمه ممتاز. وفي ناس والله بتسالنا على حجم الزغاليل انت بتعملي معاها ايه عشان تبقى كبيره، يعني كذا حد سالني، بسم الله ما شاء الله. احجام الزغاليل عندنا بتبقى بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك. ولما يطلع انتاج تاني ان شاء الله هوريكم احجام الزغاليل بتبقى عامله ازاي، بتبقى عامله زي البط الصغير يعني. فبسم الله ما شاء الله، كل ما تهتموا بالحمام كل ما هتلاقوا منه انتاج وهتلاقوا منه خير. وتابعونا دايما كده، وما تنسوناش من صالح دعائكم، وادعوا لنا بالذريه الصالحه يا جماعه. واتمنى من الله ان ربنا يكرمكم جميعا ويسعدكم ويتقبل منكم صالح الاعمال ان شاء الله. اللهم بلغنا رمضان هذا العام والاعوام القادمه جميعا ان شاء الله، وانتم باحسن صحه واحسن حال، وربنا يكرمكم ويسعدكم ويوفقكم في مشاريعكم ويوفقكم في بيوتكم ان شاء الله. اي واحده بتربي شويه حمام عشان تاكل ولادها منهم، اي حد بيربي علشان ينتج ويبيع، ربنا يكرمه ويسعده ان شاء الله ويرزقكم من واسع فضله وكرمه، وربنا يوسع رزقكم جميعا ويرزقكم من حيث لا تحتسبوا. ونسألكم الدعاء، واي حد عايز اي سؤال يسألني في التعليقات، وانا هجاوب في فيديو مخصوص ليه ان شاء الله، علشان نحترم تعليقاتكم، علشان نحترم اسئلتكم. وكل واحد لو السؤال يعني مش هيطول او مش هيبقى عليه فيديو كامل، ممكن مثلا السؤالين نعملهم في فيديو ان شاء الله. واي حاجه اكتبوا لي في التعليقات وقولوا مقترحاتكم وعايزين تعرفوا ايه الايام القادمه ان شاء الله في الفيديوهات، وانا ان شاء الله اكون عند حسن ظنكم واقدم لكم فيديوهات تعجبكم وتفيدكم باذن الله. طبعا زي ما بقول لكم انا كنت بصور قرب المغرب، فالاضاءه اهي الشمس بتروح، اعذرونا بقى على الاضاءه، ماشي. واقول لكم استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.